وين اروح؟ وين اولي؟ شوف بس، شوف شوف شو مسوي عمو رامي، بس شوف لي شو مسوي، بس شوف. قتلني قتل عمو. شغل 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 شغل. وين وين؟ وين؟ مطعم المذاق السياحي. والله؟ والله العظيم اقرب مكان هنا علينا. بس قول لي شو قدم. مفاجأة. يا اخي كل شغله عندك مفاجأة. مفاجأة. انا وقعت الموبايل. إيه. ذكرت. إيه. ذكرت صاحبي إيه. فنان اكرم. اكرم. والله ابو بطن الريد، بس قول شو قدم. انواع صفرة. اذا كمية قليله ما نجيبه. اكرم. لان هذا شيء اسكت خليه. والله خليني خاف. خاف. قرب قرب قرب. الو. اهلا وسهلا. وينك حبيبي؟ والله بالبيت. اكرم، اكو غدا بمطعم راقي، تجي لو لا على السريع؟ داخل غدا وجاي. ترجع تتغدى وتجي. انتظرك، اذا تتاخر راح نعوفك ونروح للمطعم. طيب يمك حبيبي. يلا انتظرك على السريع. يابا وين صار خوينا؟ وين صار؟ انت خبرته مو انا، انت خبرته. وين؟ ماشي. والله قال دقائق واجي. ما شايف، انا ما انا شايف. بعد ما اتحمل، ما اتحمل. انا ما شايف. هو هذا الشيء ترى هذا ياكل. والله. هذا ياكل ياكل، يعني مو تقول شو من كان. ما اتفقنا. وهسه قايم من الغداء يريد يجي يتغدى ويانا. الله اكبر. وين صار؟ وين صار؟ وينه؟ يلا يا معود. وين اكرم؟ والله هذا اجى. والله هذا اجى، والله اجى اجى. هذا اكرم يا ولد. اي والله هو والله هذا. ما انت الله. والله هو هذا. والله اذا ما كفاني الاكل يا احمد قسم بالله ما اقبل. حسام والله الاكل اذا قليل انا اطلع ماكو. اذا خذ يا خلي اكرم. حسام هذا مطعم المذاق، اذا ما كفى هالبطنين خلاص الشغلة بيني وبينك تنتهي. سفره على مد البصر. يعني ان شاء الله شي رقم واحد. خلاص تعال. قال الهجر يا معودين للمذاق بس ودوني. على جل على جل. ما شايفه صار سنين. شنو المشاكل؟ وراح تعمى عيوني. راح تعمى عيوني. دمعي بتشيلكم يا اهل الموصل شبيكم. الله الله. لو شافت عيوني اليوم ميت انا وتحيوني، ما شايفه صار سنين مو راح تعمى عيوني. الله الله، يقول راح تعمى عيوني، ما ظل بيها مجال. يابا خذ 11 احمد يابا خذها والله. يابا. 5 دقائق 4 دقائق مشي من المتنزه للمطعم. والله العظيم نشفت. وصلنا. نشفت نشفت نشفت. احمد وصلنا وصلنا يا اخي. تعال تعال احمد. وصلنا المطعم. وصلنا المطعم المذاق. هذا المطعم واخيرا وصلنا، بس ما نعرف باش ابد. الداخل شوف. المفاجأة فوق فوق ما نعلم. مفاجأة. أكرم، جاهز؟ جاهز. جاهز؟ يلا غمز. السلام عليكم. هيا عمو رامي. السلام عليكم. والله رامي. شلونك؟ عمو رامي مبين من وجهه الكريم حضرنا شيء مرتب ان شاء الله. اي والله. اذا مو شيء مرتب حسام انت تنقتل. يا لا لا. تعال نشوف. طبعا الميز واحد ما راح يكفينا، ما راح يكفينا، مو؟ راح يطبق ميزين سوا. جاهز ولا ما جاهز؟ اكرم اليوم اذا سحيتني قدام الجمهور. احمد العالمي اليوم انا قمت من الغداء وجيت. خلاص ميزين طبق. بس بلش شوية شوية، خلينا نشوف الوضعية للاخير شلون راح تصير. طبعا قعدنا عمو رامي يمنا، عمو رامي ما يقوم اليوم. على الوجه الحسن هذا حتى واحد يشوفه يشتهي ياكل. يلا يا الله عاد شو وقت تجي شغلات تسمع. شوي شوي. انا نام لما تجي. اكرم لا تنام، نام اكرم نام. شوف اشنو هاي؟ عمو رامي ايش قد تعمل انت عمو رامي؟ ما شاء الله، بس شوف المقبلات، صور المقبلات. اقول شيء، لا شيء بعد، لا شيء. مو لك بس، احنا هاي يعني نظامنا. ما شاء الله. اي والله. والله عاد صديق. تعال حكمة، تعال تعال. شوف لي التفاحية، ما شاء الله بيها لمعة الا تخبل. عمو رامي، اهم شيء عندي اشنو؟ اشنو؟ التفاحة. جيب لي تفاحة. اشنو؟ ما انت عملت بالتفاح ما تبغى، لا. بس نظفهم، لا تقصقصهم، ما تقصقصهم تروح طعمك. شنو رايك؟ للعلم، ترى للعلم، هاي الطاولة مو يعني بس خاصة لنا، يعني على مود احنا جينا. اكيد. اي نفر، اي شخص يجي يطب المطعم، هاي كلها تتنزل له، هاي كلها لحد الان مجانيه. العلم هذا كله مجاني. لحد الان مجانيه. كل هاي المقبلات مجانا. بس شنو المقبلات بابا؟ ما تخلي ولا مقبلات اليوم، لا مقبلات لا برغلات لا. 20 نفر ما يخلصون. ما في 20 نفر. محمد. عمو رامي لازم يجيب على الجنة. سبحان الله، يعني مو كل انسان يحكي قدامه، ولكن هالرجل وجهه مقبول. الله يخليك. فشوفوا لي لحد الان كل السفرة بلاش. الف عافيه. تعال قدم حكمك، تعال قدم على ابو سامان. ابو سامان بلش، لان ما ظل مكان مثل ايش اسمه. الموزيه هاي واحد موصل والله. تعال قرب، تعال تعال قرب لي، تعال بس شوف جمال مرتب. ليش ابلش؟ وين اروح؟ حجي، الصلاة على النبي، قال الا رقم واحد ما شاء الله الله. حيو حكمة، شوف شو حكمة. الله. شو اسمه انا احمد؟ تفاح. تفاح. طبعا الحجي عمو رامي متابعني قديم ويشوفني، من يشوفني بالليل ايش؟ عاشيتكم على المقدمة. العافية، تستاهل. شغلة اللي هي بدهن الحنجرة. تعال بابا شوف لي بيش ندهن الحنجرة. بس شوف، هاي تدهنها كامل، حتى الدماغ يندهن. سامان دهنها، بس مو بس بهاي تندهن، هاي دهنها بيها. هاي الفطور. ادهن الزردوم حسام. الله. هاي حتى الدماغ يندهن بيها. طبعا والامدادات متواصلة على مدى قعدتنا. شنو هاي يا ابو؟ شنو هاي؟ يا ابو سلمان. شنو يا ابو حسام؟ تعال قعد مقابلي، تعال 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 حسام، شوف الضيم والضلايم. بس قاعد الشحم شلون نكشف. اوف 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 اوف، بالله عليك يا ابو حسام، انا ادهن بيها انا دماغ. اول، انا اول، انا اول. اوف، انت مدهنه. شوفوا لي. يتحولون. ابو رامي. بدون هاي ما ينعاش. جاهز يا حسام؟ شنو هاي؟ بس داحم. هاي لقمة لقمه. اوه، الامدادات اهم شيء هذا. هين هين. ولا راح يعطيني اياه؟ اي هو اي. بعد هذا، بعد كامل خاطر الله. شنو ما شاء الله من السفرة هذه حسام، راح اموت اليوم. ما كدهن. ايه، هذا الشحم المضبوط، هذا جايبه بس للدهن اليوم. والله عشت ايدك عمو رامي والله. الف عافية، الف عافية. اشوف لي الجمال السفرة، ما شاء الله تبارك الرحمن. بس ناقل. وش ناقل؟ تعال شوف لي شو مسوي عمو رامي اليوم، تعال تعال شوف لي، بس شوف لي، شوف. لا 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 لا، اليوم شوف هذه. لا لا. هذه الشحمه واللحمه. تعال. بس خلي شوي هاي، واهم شيء القضمه بها باليسار. تعال قرب، تعال شوفه، تعال. هاي ترد العافية يا حكمت. عمو رامي ذبحتني اليوم، ذبحتني ذبح. قتلتني قتل عمو رامي. شوف شوف شوف، تعال انت شوف هاي جمال الشاورما مالتهم. تعال يا عيني تعال. هاي اسمع. ها. عمو رامي هاي ايش يسموها؟ هاي طاوه تبسي. طاوة تبسي. تعال عليهم. هاي خليها فوق التمن. الاكل اذا ما بليد شغله تعبانة. تمن. خلي معاه احمر. حط مع احمر. خلي معاه رشه تمن احمر. شوف لي الالوان. ما تاكل فاصوليا. مو فاصوليا غير. تعال شوف الحمد. فاصوليا الخاطر والله. دائما تعلم اكرم، تعلم من تريد تاكل فاصوليا بس خلي وياها. شوف بس شوف شوف شو مسوي عمو رامي، بس شوف شو مسوي، بس شوف. قتلني قتل عمو. شوف قتلتني قتل عمو رامي. يا زي. يا زي والله يا زي. هذه يستاهلوا ابو سامان، بس شوفوا لي اياها. روح ابو سامان، تعال. انا تعال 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 تعال. هاي اللوزه، هاي اللوزه. تعالوا كافي، راح اداري روحي. يا هاي الشحمه، يا هاي. طبعا العمال كلها طلعت، كلها جاعت راحت. اوف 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 اوف. شو بدنا؟ ابا ايش قد تعمل عمو رامي، ايش قد تعمل؟ عمو رامي. شوفوا لي هالقطعه. وين اروح؟ وين اولي؟ لا لا ما في يوصل، ماكو ماكو. الله رجعت رجعت. في ترتيب والله، بس هاي لا تعوفها، هاي ابد لا تعوفها. هاي حسام حطها بجيبه. مع اي شيء، مع اي شيء. الله. بعدنا ذبح عمو رامي. مدراء فول. والله عمي ما اكل شيء. انت بس شوف المقبلات تشبع، بس تشوف المقبلات. شوف لي، بس شوف لي، شوف لي شو مساقطين بابا، بس شوف لي. بس تعرف شنو عجبني؟ الكباب رقم واحد. كباب رقم واحد. مبين المغشوش ما مغشوش مبين. رقم واحد. نص نص. لا لا ما في نص. نص نص. وين اخليها؟ ايوه عيد فوق الله ايش بيك؟ دائما لازم تندمج ويا الاكل. عفي عيوني لجلستن ونمتان ونمتان الناس على القهر تضعف. أنا الناس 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 على القهر تضعف ونمتان سمن حسباري ثاري ورامي ما مبين نسوني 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 يا ماماني. أوه يا. اخ انا ما ظنت الراحة ونسوي يموني. طبعا من كثر المقبلات ومن كثر الاكل اللي جابوه، ما شاء الله تبارك الرحمن، والله يرزق الجميع ويرزق عمي رامي. طبعا تعال شوف اخر شيء جابنا، شوف لي لون هذه الدجاجه، ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني اما ابو رامي جاي يبدع. طبعا مطعم المذاق، اسكت وخليه، تعال وما تتندم والله. تعالوا هسه احنا ان شاء الله كملنا، لان هذا الاكل يكفي 10 نفرات مرتاحين. تعالوا خلينا نشوفكم مكانة العوائل ومكانة صالة الشباب معايا. طبعا اليوم الشباب بضيافتنا مطعم المذاق بالمثنى قرب المجسر، اهلا وسهلا بهم وشرفونا. اليوم عند عمو رامي بمطعم المذاق، عاش ايدهم وربي يحفظهم ويسهل امرهم يا رب. طبعا مطعم والله جدا راقي ومو شغله اعلان، شوفوا ما شاء الله الرامي والجمهور اللي ورانا ما شاء الله تبارك الرحمن، كادر العمل. طبعا اللي يجي شباب عوائل المطعم بالخدمه، وتحياتنا لكم وربي يحفظكم وتجون مطعم بانسب الاسعار. وعمو رامي تشوفون الوجه الحسن الكريم، تحياتنا لكم شباب، اللي يجي ما يحتاج يعني. تحياتنا لكم، bye bye.